اليوم راح اخذكم بجولة سريعة على واحد من اقدم واشهر بائعي الشاي اليابس بالشورجة. ابو علياء معروف من زمان، كل الناس تجي تشتري منه لان عنده شاي اصلي بانواعه المختلفة. الميزة مالته انه يسوي خلطات خاصة بحيث من تمشي من يم المحل الريحة تخبل، الهواء كله يصير عطر مال شاي. خبطات عندي قديمة، يعني من الستينات مو من هسه. يعني هذا برادي، هذا تفاحة، هذا شاي هم سيلاني، وعندنا هذا سيلاني هم غير شكل، تفاحة والبراري، وعندنا هذا مدعبل هم طعم. اللي يريد قهوة نخلي له، واللي يريد ورد هيجي نخلي له، هذا هيل نخلي له، وهاي قهوة نخلي. الناس تثق بيه لان يخليك تشوف الشاي وتفحصه قبل لا تشتري، ماكو اي غش، اسعاره مناسبة والزبون من يشتري مرة يرجع له بعدين لان الفرق يبين بالطعم. ملاحظة مهمة، بالفترة الاخيرة طلعوا صفحات على الفيسبوك باسم كلاي ماخذين تصوير ابو علياء وينشرون بيه ويبيعون باسم محلاته. ابو علياء اكد لنا بشكل مباشر ما عنده اي فرع ثاني ولا اي صفحة غير هاي الصفحة الرسمية باسم محلات ابو علياء، والارقام موجودة على القطعة مال المحل. اكو صفحة على الفيس تنشر باسمنا، اسمها كلاي، غير تابعة لنا. وعندهم خبطة خاصة بالقهوة العربية، وعندهم توصيل لكل محافظات العراق. باختصار من تدخل المحلات أبو علياء تعيش تجربة من العطور والنكهات اللي تخليك تحل الشاي المهيل. العنوان بغداد، شارع الجمهورية مقابل سوق العربي، جسر المشاة، سوق الحليب. كنت وياكم أنا خالد الشهيد.